كما قلت لكم قبيل sur la vidéo، الحالة شوية كحلت كما راكم تشوفوا. Il y a des orages qui se préparent. Soyez prudents، الناس اللي رايها راهي في كما قال واحد، الناس اللي راهي حاكمه الطريق، ما دريناش، ردوا بالكم، ردوا بالكم، كما يقول واحد، soyez vigilants.